عليكم الاخوان، جينا معكم في الخياطه ديال هذيك العبايه اللي كنا درنا الصاله ديالها. المهم تبعوا معنا ان شاء الله، غنبداو ان شاء الله. من بعد ان شاء الله ما غادي ناخذ سنتيم ديالنا ديال الخياطه. هذه الدوره ديال العنق ديال الامام غادي نخيطوا ليها باش تفينا، وغادي نبداو نكرانيو. ومن بعد غندوزو البروميان يمكن يكون الخياطه الاوليه تكون يا اما 0.5، يا اما نمشيو عبار الصباط يعني قياس ديال العرض ديال الصباط، يا اما نمشيو اوبور اللي بغينا. كيبقى اختياري. نحاولوا نتيرو شويه الثوب ونخيطوا باش ما يجيناش لومبي. ومن بعد ان شاء الله بنكملوا البروميان. يمكن لينا نديرو السورجي ونديرو الدوزيام، ولا نتنيو ونديرو الدوزيام كما غندير انا هنا ان شاء الله. هنا دابا غادي نتني الثوب وغادي نبدا ندور بشويه بشويه، وهي من الاحسن ديروا السورجي وعاد دوزوا الدوزيام. كنمشيو نحاولوا نديروا الثوب باش ما يجيناش لومبي، نمشيو معاه بشويه بشويه مع الثوب. هاد الثوب ما فيش الاستيك. ومن بعد ان شاء الله نفس العمليه غنديروها في الجهه الاخرى ديال الظهر ان شاء الله. من بعد ان شاء الله ما كنخيطوا هاد الكارنيتور ونخيطوا الكارنيتور الاخرى صافي تنبداو ديك الساعه نجمعوا العنق. بالنسبه لهاد الدوره ديال العنق راه كبيره، يعني ما غنحتاجوا لا صدف لا سناس لا سنسله لا والو، غتكون دوره عاديه. دابا غنمشيو ان شاء الله باش نمشيو نخيطوا الدوره ديال العنق ديال الظهر. هي نفس الشيء، غناخذوا سنتيم ديالنا، ومن بعد ان شاء الله نديروا لها نفس العمليه، نكرانيوها وندوزوا ليها البروميان والدوزيام. توا كيبقى اختياري، يمكن لينا ندوزو الاوبور ولا 0.5. من الاحسن داكشي اللي دوزناه في الدوفان دوزوه حتى في الظهر. ونحاولوا ناخذوا نفس القياس ملي نبغيو ندورو، نفس القياس العبار اللي خديناه في الاول نعاودو ناخذوه في الثاني. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم، من بعد ما ضربنا الدوفات والظهر فينينا الكول ديال الدوبا وديال الظهر. يمكن لينا نلاقيو الكتاف ديال الظهر مع الدوفا. دابا غنجيو غنلاقيو الظهر مع الدوفا، نبداو بالجهه غوش ومن بعد نمشيو للدروات. كناخدو سنتيم ديالنا عادي جدا. من بعد كنديرو السورجي ان شاء الله. بغينا ندوزو كوتوره ديال الفوق ندوزوها، يعني ندوزو لها واحد 0.5 ولا اوبور. ما بغيناش تنخليوها هكا. دابا غنمشيو لي مونش غنلاقيو الطروفه، حيت عندنا فيه جوج طروفه. هاد الطرف هذا غنبداو نديرو لي بلي، نتمو غاديين وتنتنيو تنديرو لي بلي حتى كنساليو. ومن بعد غنديرو ليه لوغلي. دابا انا درت لي بلي ودابا غنبدا ندير في لوغلي.
من بعد ما درنا لي بلي ودرنا لوغلي، يمكن لينا دابا نلاقيهم مع الضوفات. نلاقيو دابا لي مونش تا هما كناخدو سنتيم ديالنا عادي جدا كما العاده. مازال عندنا واحد لي بلي غنديروهم في الضوفه والظهر، ولكن من بعد ما نلاقيو لي مونش ونلاقيو الكوطيات، ونخليو واحد الطرف ديال الكوطي لتحت. تبعوا معنا ان شاء الله. دابا انا بديت كندير في المونتاج، تنلاقي في الكوطيات الجناب مع بعضهم، الجناب ديال الظهر مع الضوفه، كناخدو سنتيم ديالنا عادي جدا. وهنا راه مازال لينا واحد الطرف غنزيدوه لتحت. هنا راه خليت واحد 4 سنتيم حلوله، راني ديجا مونطيت الجهه الاخرى. دابا غنديرو الطرف اللي مازال زايد عندنا، اللي كنا قطعناه طويل، هو هذا. غادي نبداو نديرو لي بلي ديالو تا هو. غادي نتنتنيو في لي بلي باش كيعطيونا واحد الديكور لتحت، واحد الكشكاشه. نتوما غادي نديرو لي بلي بهاد الطريقه هادي. يعني ديك الساعه العبار كيبقى لكم اختياري، اللي بغى يدير طريقه اخرى بالنسبه يخدم واحد الطرف ديال المطاط او لاستيك يخدموه هو الاول عاده الا جاتو هاد العمليه صعيبه. بهاد الطريقه هادي غنتمو غادي تنساليو غيجينا في هاد الشكل هذا. من بعد دابا غنمونطيو هذاك شويه اللي كان باقي لينا ما مونطيناهش، وغنديرو السورجي طبعا. كنمونطيو بهذا الشكل هذا، وغيبقى لينا دابا غير لوغلي ديال التحت ونديرو السورجيات. من بعد ما درنا السورجيات غادي نجيو نديرو دابا لوغلي ديال التحت. نديرو لوغلي ديال التحت، ندورو تكفيفه عاديه العبار اللي بغينا على حسب الطول اللي عندنا. بغيتو ديرو تكفيفه كبيره غديروا ليه تزيدوا ليها العبار. وهاد التوب هذا من الاحسن ديروا تكفيفه عاديه، ما ديروش تكفيفه كبيره بزاف باش ما يجيكمش لومبي، ما يجيش هذاك التكماش لتحت. وبهاد الطريقه هذه كنكونوا سالين الخياطه ديالنا ان شاء الله. ما تنساوش تدعمونا بلايك واشتراك، وتخلوا لنا شي تعليق محفز. وبالنسبه لاي حاجه ما مفهوماش مرحبا بالتساؤلات ديالكم، وشكرا على المتابعه. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس ان شاء الله.